بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوتي وجميع المشاركين تاعنا، مرحبا بكم على قناة ورثات. القناة تاعكم معروفة بمراقبة حالة الأجهزة وتطويرها، مراقبة عالم السات وكيفية استقبال القنوات سواء اب تي في سواء بالسات. معكم هو ريسات و توجور خوتي نقول لكم جو ميكسكيوز بور توجور طون زون طون رانا نديرو الغوطاغ لكثرة العمل عذرا، ولكن احنا كي نلقاو ان بو دو طون شويه وقت رانا ان شاء الله نديرو ان فيديو باش ما تنساوناش. خوتي كيما راكم تشوفوا التيتر تاعنا تاع هذا الفيديو هذا اللي هو بخصوص زاد نانو، وجمعت لكم هادو على بالي راح تستغربوا هاد الربعه تاع لي ديمو هادو علاش جبت لكم هذا الجهاز هذا زاد نانو باش نوريكم الفرق بين هادو اربعه. هذا ما كان بين الفرق بين هذا اربعه، يعني باش نقول لكم هذا واش يجي فيه وهذا واش فيه. وصح هادو كامل ديجا هضرنا عليهم في الفيديو تاعنا السابق، ولكن كاين اوجه تشابه، كاين زوج يشبهوا لبعضهم وزوج يشبهوا لبعضهم. حنا واش رايح نديرو؟ رايح نقول لكم لي ايرون بلس وزد سات جهاز بخاصية الاندرويد 7.0. فيهم الفرق اللي بيناتهم، هذا فيه سيرفر اوركا، هذا ما فيه سيرفر اوركا. زد نانو والويغو متشابهين. هلا نوريكم زد نانو والويغو يجيو متشابهين. هذا فيه الاوركا وهذا ما فيش اوركا، هذا يجي اندرويد بوكس وهذا ديمو ساتيليت، وهذا اندرويد بوكس وهذا ديمو ساتيليت. هذا هو الفرق. يعني هذا في اندرويد اوفر، يعني تقدر تزيد له تطبيقات اون فورما بيكا ولا حتى بالبلاي ستور. هذا كيف هذا، وهذا ما فيش سيستم تاع ما تقدرش تزيد في اندرويد فيرمي، ما تقدرش تزيد له لي زابليكاسيون سي ولا هما خرجوا تحديث جديد كيما صار كيما نتفليكس كي خرجوه في الجهاز الويغو. خرج تحديث فيه الويغو 1. جو بونس بلي 1.8.22 كي ديره يخرج لك نتفليكس دوريجين فيه. هذا هو الفرق بين هذا. رايح الان نوليو للموضوع تاعنا، وصل بالموضوع تاعنا اللي هو الزد نانو. الزد نانو هذا هو الكرتون ديالو، فيه ديسكريبسيون خير في العلبه كما راكم تشوفوا. فيه غير هذا المنشأ، فيه تي في بوكس ميديا بلاير. رايح نفتحوا العلبه مع بعض. لا كوموند مختلفه على هاد الاجهزه الثلاثه، ولكن نكونفيرمي لكم حاجه واحده، تخدم هاد لا كوموند ولا لي كوموند هذا يخدموا لها بعضياتهم. تسمى باش تكونوا فيه بيان سور دو بيل، ان كابل اش دي ام فيه جو بونس واحد 60 سنتيم ولا 80 سنتيم. ترانسفورماتور هذا هو 12 فولت، لا 0.25 امبير. وهذا الترانسفور هذا يخدم للزاتات ايكون زاتات، ويخدم حتى اجهزه الميني تاع جي، يعني جهاز هذا الترانسفور هذا تلقاوه بارتو كاين. الان نمشيو نجبدو الصح. فوالا الجهاز هذا هو صغير الحجم، فوالا بارابور للزاد سات كيما راك تشوف معنا. جبت ميم حتى عذرا جبت حتى متر، رايح نعبرو نقول لكم شحال يجي فيه كاري. فيه 9.0 فوالا 9 سنتيم 9.03 على النص ما يجي كاري، والاخر يجي فيه نورمالمون يجي فيه 11 يجي فيه ديسيدمي على ديسيدمي. هذا هو الجهاز تاعنا من الشكل الخارجي. الجهاز هذا الوجه الامامي تاعه، يقبل ميكرو اس دي، قبل يو اس بي 1 يو اس بي 2. هذا فيه غير يو اس بي
2.0. Z7 فيه 3.0. فيه 2 بورت يو اس بي. هنايا فيه لان، كابل اتش دي ام اي، تي في اوت لاجهزه اللي ما عندهاش، اجهزه اللي ما عندهاش ماشي اتش دي. وهنايا 12 فولت 1 امبير. وهنا لي اليمونطاسيون. هذا هو الفرق. الجهاز زد 7 ما فيهش اون او اوف بوطون من الاريال ديالو. هذا هو الجهاز الشكل الخارجي تاعو. الان راح ان شاء الله نوريكم كيفيه التحديث تاعه، وكيفيه تفعيل الجوجل لايف. جوجل لايف اللي يجي فيه 2 ابونمون كيفاه كي الويغو كي الايكون تقريبا ماشي تقريبا كاع برودوي تاع ايكون يجوا فيهم 2 جوجل. اللي فيهم الجوجل يجي فيهم 2 دابونمون جوجل. عندك الروك الفوغ برو، الويغو، الايرون بلس، ايرون برو، زد نانو، زد 7، تقريبا كامل هادو يجي فيهم 2 دابونمون. على بركة الله كملنا شتنا مع الشكل الخارجي. الان راح نشوفوا واش فيه الداخل ولي مش مشبه، وكيفية تفعيل السيرفر، تفعيل الابرو عذرا خوتي، تفعيل الجوجل لايف. فوالا اخوة تاعنا رانا بلاصينا الجهاز في التلفاز. ويلكم. نختاروا اللغة اللي تساعدنا، كل واحد واش تساعده اللغة اللي ساعدته المنيو بالفرنسية. كيبوي نديرو هذه اللغة تاع الكلافي. هنا ريزو سيليكسيوني فوتو ريزو، هذا راهو بالويفي. نديرو المود باس تاعنا، مود باس. وهنايا نديرو ماجيسكول، ونمشيو نديرو اكزيت، ونديرو سويفون. كونيكتي افيك سوكسي. ريزومي دو ريزو، هنا يعطيك الادريس اي بي، يعطيك كلش. نديرو اوكي سي بون. هنايا كونفيغ دو ريزو سون هنا، بويسك رانا دايرينها بالويفي افيك لي فيل، هنايا بالكابل ايثرنت. نديرو باسي. هنا نسقدو ليماج تاعنا، نديرو اوكي. هنايا خوتي نشوفو هنا هذا التري هذا، هنايا يكون جوست اجوستي مع، ونديرو اكزيت بور كونفيرمي. هنا سيليكسيوني لا ريجيون، كل واحد يسيليكسيوني لا ريجيون اللي راهو فيها. حنا رانا في لافريك، نديرو الجيرس. فوالا اتيزي فورما نديرو وي. لا دات 31 نديرو النهار الشهر و كومبلي. فوالا اوتوماتيكمون طلعنا باللي كاين ميزاجور، بويسك عاد كيجبدناه من العلبة. نديرو وي ونخليوه يتيليشارجي. فوالا ما كاينش هاد الفيشي هذا نيو فريموير 2870، وهو راهو في 2862 كيجي في الكرتون جديد في الكرتون. فوالا الجهاز راهو قريب يكمل تيليشارجمون. اوتوماتيكمون رايح يريديماري، رايح يدير لكم روبوت ناو. فوالا هو طلع اس دبليو اي بدايت الثاني، فيها 31 ميجا بايت. هي رايح ندير بوز حتى يكمل ويبدا يدير تحديث. فوالا خوتي راهو روديمارا، رايح يولي يشتغل. فوالا راهو كمل تحديث وراه بدا يشتغل. هذا هو المنيو تاع الديماراج ديالو، ايكون زد نانو. Voilà, préparation de démarrage. Voilà le menu
ديالو اخوة تاعنا. هذا هو. كاينه حاجه نذكركم بها خوتي، الساعه هنايا، الساعه الاخوه تاعنا ما تنساوش خصها توجور تكون بيان ريغلي، ما تنساوهاش هذه تكون بيان ريغلي. فوالا اكتيفاسيون جوجل 0229. عقلوا على هاد لو شيفر هذا اللي توجور باش اكتيفي فيه لو جوجل فو. فوالا 16 10 21 16 10 21 اكتيفاسيون سوكسي يعني اكتيفاسيون جوجل اي بيان. الطريقه الاخوه تاعنا تجيو السيستم ديروا الكود تاع لاكتيفاسيون 02 29 29. هذا هو الكود لاكتيفاسيون. فوالا اوتوماتيكمون اخوه تاعنا خرجنا النوفال، قال لك نوتيفيكاسيون خرجت ان هي نوفال فيرسيون دو بي في 10 فولي ماتر ا جور. نديرو وي ونخليوه يدير نفس الطريقه. فوالا نفس الطريقه تاع التحديث. فوالا انا انوليت لا ميساج تاع هنايا ابليكاسيون لايف تي في، وعندنا الفيو دي تاني، وعندنا تي في سيري. الفيديو تاعنا هذا هو بخصوص زد نانو، الفرق بينه وبين زد 7 والايكون ويغو والايكون ايرون بليس، وشفنا ما الفرق بين وشفنا كيفية تفعيل، كيفية ربطه بالواي في، كيفية التحديث تاعه، كيفية الاكتيفاسيون تاع جوجل لايف. هذا هو خوتي فيديو تاعنا لنهار اليوم. بقية نهار سعيد الى فيديو لاحق باذن الله. السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. Thank you.